لو لا فضل الله لكنت أشوأ من حالك التي أنت عليها إن كنت فقير لو لا فضل الله لكنت أشوأ وإن كنت قصير لك لو لا فضل الله كنت أشوأ وإن كنت دمير لك لو لا فضل الله لكنت أشوأ وهكذا فكل إنسان يحمد الله على ما أعطاه من النعم العظيم والخير الكثير وليشتقم على قراءة ربه وليحافظ على أوامر الله ولينتهي عن نواهي الله وليشن ربه لاستقامها الحق والثباتها الحق وليشن ربه فشن الختام هذا الدار دار العمل أنت فيها وقت مدة يسيرة والدار أمامك والحياة أمامك فأعمل للحياة الدائمة والنعيم المقيم أما هذه دار زائلة نعيمها زائل وشرها زائل وخيرها زائل وفقرها زائل وغناها زائل كل زائل أمامك دار نعيمها دائم وعذابها دائم اعمل للدار التي نعيمها دائم واحذر الدار التي شرها وعذابها دائم